يسن صيام 10 ذي الحجة، قوله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل فيها خير وأحب إلى الله من هذه الأيام 10. وورد عنه صلى الله عليه وسلم أنه صام 10 ذي الحجة، المراد 9 أيام، لأن يوم العيد وهو 10 لا يصام، حرام صيامه. المراد صيام 9 أيام من ذي الحجة، 10 الأول من ذي الحجة صيامها سنة، وهذه أيام فاضلة. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليذكروا اسم الله في أيام معلومات، وهي 10 ذي الحجة. يذكرون الله بأي أنواع من الطاعات، يذكرونه بالصيام، يذكرونه بالتكبير، يذكرونه بالتسبيح والتهليل، بالصدقات، واسع. وهي الأيام المعلومات. وأما قوله تعالى: واذكروا الله في أيام معدودات، فالمراد بها أيام التشريق. المراد بالمعدودات أيام التشريق، والمعلومات 10 ذي الحجة. نعم.